البنات، غنشارك معكم العجينه. عندي الطحين هنا كامل، درت الملحة والخميره وغادي نخلط، ما غندلكوش كاع، غادي نخلط. انا غنخلطو مزيان. صافي انا غنخليه يرتاح ونرجع معاكم. تبارك الله العجينة هي خمرات، والصينيه انا درت لها الزبدة وشوية ديال الطحين وغنقرصها. انا قرصته درته في الصينية، راه كيجي غزال البنات، احسن ما تدلكو وعادوا تعذبوا. تبارك الله كيجي ما شاء الله غزال. البنات هذا الخبز اللي شاركت معاكم هو كيجي على هذا الشكل، هو تبارك الله ما شاء الله. انا غنشارك معكم هاد الخبزة نقطعها. ها هو الخبز غزال تبارك الله.